السلام عليكم، وكي دايرين مع قصصكم؟ تعالوا تعالوا، راه قاتلني الصهد، ما في كاع عنكم ولكن غنتباوسوا. سلموا. كي دايرين مع الصحه؟ كي دايرين مع هاد الصهد؟ ما نكذبش عليكم الدريات، انا واخا ال clim في الدار، الموت الموت الموت. ولينا لا بغينا نخرجوا الزنقة خايفين، كلشي كيصيفط شي سيرتا لا سيرتا تسخر. والله العظيم طاليان سخونه، المغرب كي دايره؟ كيعاودوا الناس فرنسا شعله فيها العافية وبلجيكا الله يا ربي، الله الله يلطف بينا. المهم خلينا ندخلوا في القصه. القصة ديال اليوم تقدروا تطيحوا فيها، والمشكل بحال هاد القصص انا كنت كنسمعهم وانا ملي كنت باقا صغيره، وكان كيجوني شي حاجة غريبه، يعني كانوا ماشي بزاف. مؤخرا وليت نسمعهم بزاف وباقا كنستغرب، باقا كنقول ماشي منطقي، ما خصهاش تكون. والله العظيم يا ربي لطف بينا. المهم هاد السيدة قالت لي: اختي، قلت لها: نعم. قالت لي: اولا كتعجبيني وكيعجبوني قصصك وكتعجبيني في المعيور. قلت لها: خوتي سمحي لي، كاع شي واحد يقلع لي كاع الحيا في الكومونتيرات معز علي، بحال قال لي الله يرحم الوالدين. نكذبش عليكم يا اختي، كنقفض واخا انا كنجيكم مقفضه وكنقدوا ليه: يا ولد الفاعله، يا ولد التاركه، ويلي ويلي، كل لقيتو في الزنقة وتيش ندير ليه؟ نجمعو بالنصاص. والله العظيم الدريات ما نكذبش عليكم، باش نخلي حقي، لا السن بالسن والبادي اظلم. هذاك بنادم اللي كيكون خانزه ال garçon ومرمده، ما قاريه، ما خدامه، ما مجوجه، حافره لقى شي سداري ودخل تعاير في لالاها، ما جاتش. ولا شي بوكوي ديما قال الله قالت، هما عنده حتى الصلاة ما يعرفش القبلة فين جات، عاد يدير راسو بان راه كيصلي وانا داير ليه عليا، وتلقاه 9 الصباح يلاه كيتقلب الجهة الاخرى ناعس، وينوض غادي ياخذ من عند مو 400 وات باش يدير connexion باش يفرح لك. انا راسي والله يا امك تنقدولك نعاودك في التربية لما رباتكش امك. دابا انا داخله نتعاير، استحملوني الدريات، والله انا راه خليت المعيور في قنت اخر، ماشي هنا، ماشي في اليوتيوب. اليوتيوب كاع ما كيعايروني، انا حتى كنقول لهم عليك الاخرين ماشي نتوما. واخا لقيت في اليوتيوب مؤخرا شي حد شاف راجلي هاو قال لي كاع كاين اللي كاتبه ولدي، وحده كتبت لا راه خوها كيشبه ليها، وحده كتبت AI كاع. عرفتي علاش ديك اللي كاتبه AI؟ حيت يا اما مجوجه بغراف اما ما مجوجاش، اما راجلها خوي بحالته اما ما مجوج، وما كيتيقوش بان شي واحد تاخذ شي واحد زوين. ضحكتوني الدريات والله، ولكن راه ما علم بكم مع سيدي ربي، باش ندير لكم؟ راه اللي فيكم كاع فيكم. غير اللي كيعايروني هما الزوينات. تسناو اجي نعاود لكم القصه. ناري على قصة خايبه، والله العظيم. يعني مسكينه هاد البنت اللي عاودتها باز ليها والله، كيفاش مطلعه ال frein ودايره الفنانة مزاقيه. انا كنت بلاصتك راه درت بعض الفرقوعات، والله ما كذبش عليكم، انا ما كنقدرش نستحمل زعما شي حد يتعدى عليا. ناري الدريات، جلطيطه جلطيطه، ما نتفاكش فمي ما يسكتش وليا ما تزكاش، ما عرفتش، ما نكذبش عليكم. المهم هاد البنت قالت لك: حليت عينيا لقيت با مطلق امي، اجلال ابحرا يلحق. قالت لك: ما نكذبش عليك، المراة اللي كتكون مطلقه كتجري وتجاري باش توكل بناتها. قالت لك حنا جوج بنات، باش توكل بناتها وباش تصرف عليهم صعيبه. على صعيبة وسكتي. قالت لي: ما قرينا لا قرايه لا والو، كنا عكاريين، وداك الكرا في واحد الحي شعبي والكرا قديم، ومالين الدار كل نهار مصدعين امي خرجي بغينا نريبو ونبنيو. تعرفوا داك البني القديم. امي داعم مع مالين الدار بان راه كاريه اكثر من 10 سنين ولا ما 20 عام، كتقول لهم ما نخرجش ليكم. وقرايه حنا ما قريناش، وكلشي عيالات في الدار، جوج بنات والام، راه صعيبه، راه بصح بصح. ايوا قالت لك امي ما جات تلحق ديك الربعينات ولا كذا قلبتها فساد، كتفسد امي. قالت لك ما كاين ضرب طيح ضرب طيح، كتقول لك حتى لا جراو علينا ولا وقعت شي حاجة بعدا لقاوها فين نسكنوا، حيت راه فلوس الخدمة المريقله ما ديرش. هي اللي قالت والله، قالت لها زعما، قالت لبناتها، قالت لهم زعما انا واخا نبقى نضرب تماره عيا راه محال ما نقدر نجمع حتى شي حاجه، اما لا زعما درت هوك ولا هوك صافي. البنات ولاو كيشوفوا امهم عادي. قالت كنشوف امي خارجه هي مع صاحبها، هي مشات تبات، هي جاية شحال من خطره تسد علينا وتقول لنا حتى الصباح ونجي. شوية ملي بدينا نكبروا لينا حنا نسدوا عليها، نقول لها خرجي ونسدوا الباب وداخلين. يعني كبرنا في ذاك الجو normal. بنادم الله يلطف بينا، الله يلطف بينا يا ربي، ولا ما لطف بينا. والله العظيم هادشي ما قاصح. اكثر هي ملي كيعاود شي حد اللي عايش هاد القصه، انا ما كنلومش البنات والله العظيم. انا واخا تحكي لي حتى السيدة اللي واقع عليها مشكل ما كنلومهاش، انا كنقدر نقول لها الحلال وسيري تخدمي وسيري كذا، ولكن انا ما عايشاش في بلاصتها، ما غاديش نعرف. شحال من وحده كتقول لك حسبي معايا الكرا، الماء، الضو، المصروف، التقديه، حسبي معايا البنات القراية بشحال كيطلعوا، خصك تكسيهم، خصك تصبطيهم، خصك يعني راه لا جيتي تشوفي اوف. وتقول لك انا ملي كتخدمي حلال ولا خدمتي ب 100 درهم نقولوا كاع في النهار هي 60,000 ريال في الشهر، وهذيك 100 درهم ضروري ديري فيها الحرام. يعني مول الشي طمع فيك، الا ما طمعش فيك فوش مول الشي قاسك يقيسك ولدو، الا ما قاسك ولدو يقيسك السيد اللي خدام تحت منه. المهم ضروري يا ربي تستر. المهم البنت كتعاود على امها، قالت لك امي كانت كتفسد، تخرج بالليل شوية، حبست كاع الخدمات الحلال صافي، ولاو عندها ال clients ولا كاع اللي كيجي عندها حتى للدار. كتقول لك امي تقول لنا ملي يدخل شي واحد غيبات ولا غيجلس معايا شوية خرجوا صافي. كنخرج انا واختي، حنا كبارات مشنوقات صافي، كنخرج انا واختي تتقول لنا تنعيط لكم في التليفون حتى صافي نخرجوا نمشيو نجلسوا في شي قهوة ولا نمشيو لشي بلاصة ولا. وشحال من خطره كاع الا كانت المباته تنقولوا لامي ديري راس بحال حنا ما كاينينش، كنسدوا علينا في بيت اخر صافي. امي كتبقى الدور هي والزلال هي وال client هي والراجل هي وداك خير اللي جا عندهم، كتبقى الدور طيب ليه وكذا وتدخل لينا حنا ماكلتنا، ما كنخرجوا ما والو. المهم امي ولات تكسينا بعدا ديك الساعة مزيان، ولات كتصبطنا مزيان، ولات كتقول لينا بان انا راه هادشي كامل كنديرو على قبلكم، اما انا راه كرشي بوحدي. فحنا قدرنا الظروف، ما يمكنش الظروف منا ولا هادي. وثانيا هي كتعرف احسن منا. قالت انا عمري ما فكرت نقول لامي لا عيب ولا حشومه لا، حيت شفت التماره ديال الحلال ما كتجيبش فيها. وشحال من خطره كتلقى شي واحد في التليفون يصوني ليها من دوك اللي خدامين معاه، كتخدم في قهاوي، خدمة جفاف، ويلي ويلي على الجفاف الجفاف في المغرب. قالت لك الحشومه والله العظيم الحشومه. قالت لك الا كانت كتخدم عند شي وحده تمشي تشقى ليها كتخليها بلا ماكله وتحسب معاها في السوايع، ولا كانت دايرة معاها شقيه كتزيدها 4 الشقيات ولا 5، دايرة معاها مثلا غير تجفف وتجمع لها الصاله، كتقول لها لا عاودي سبني وديري وفعلي وتركي وكذا وكذا. كتجي امي تبدا تعاود لينا ويلي. ايوا في الاخر تعرفت بالبنات هما اللي ولاو كيخرجوها غير بالتليفون. امي ما تتجلس في قهاوي، ما تخرج للطروطوار زعما الزنقة تبقى غاده جاية ما والو. كاين ال clients ديال التليفون كتعرف دوك الدريات ديال الدعاره، ايوا والبنات نيت اللي كيخرجوا كتقول لها الجماعة راه ما عنديش وكذا وهادي، الا كان شي client عيطي ليا. كنا نسمعوا امي كتهضر هاد الهضرة، كيعيطوا ليها العيالات اللي عندهم الدور ديال الدعاره، وكيعيطوا ليها حتى البنات اللي كيكونوا كيديروا الدعاره. ايوا كتخرج تقضي حاجة شوية من سنها منفسه صافي. ميكت انا واختي، قلت لاختي انا وياها خصنا شي صنعه، شي خدمة، شي حاجة. ما امي كتقول لينا غير بركوا الارض، الزنقة خايبة، هادشي اللي كندير فيه انا ما بغيتوش ديروه نتوما، وهاد التكرفيس اللي كنتكرفس انا ما بغيتكمش تشوفوا منه واخا 1%. فلهذا بركوا الارض، خليوني نضرب تماره، تتزوجوا زعما تمشيو رجالكم محترمين مقادين، ما بغيتش تشوها والصداعات وشد ليا نقطع لك وكذا. فقدرنا الظروف. انا مني وصلت في السن القانوني فاتت 18 عام لا هي لا اختها، فقالت لك ولا لا جا شي حد يتصاحب معايا كنتفكر امي، كنقول ناري انا ما نتكرفش على امي، شي واحد يولي قايسني داير ليا شي حاجة، وامي مسكينه كضرب تماره وبغاتني نمشي نقية. فكأي واحد كيقول لي تنقول له الا بغيتي تتزوج راه الدار، ما بغيتيش لا. واخا قالت لك تنكون كنبغيه وكون باغا نخرج معاه، حتى انا قالت لك بغيت نعيش ونتعاش، يعني نتواس ونتعنق ونخرج، ولكن mi dispiace قالت لك ما قدرتش. وليت كنتخيل دوك الكلمات اللي كتقولهم ليا امي، كتقول لينا عافاكم بناتك، داك الشيء اللي شفتو ما بغيتكمش تشوفوه نتوما، عندك شي واحد يضحك عليك، عندك شي واحد يقضي فيك شي حاجة. راه بصح هادشي اللي كاين، وكاع الامهات مساكين تيبقاو فيهم بناتهم. فقالت لك انا كنت كنخاف شي واحد غير اللي شد ليا غير كيسلم عليا كنقول لا. امي مسكينه عرفتي تجري وتجاري ليل ونهار غير بغات تفكنا من داك المشكل ديال الكرا. داك الكرا القديم صعيب، ملي كتكوني كاريه مثلا 10 سنين ولا 15 عام تيوليو موالين الدار تيبغيو غير يخرجوك. المهم وفي بلاصة قديمة والاحياء الشعبية. المهم قالت لك انا راده بالي، اختي غادا في جناب الحيط، اختي الصلاة والدين، تتخدم شي خديمات وكدايا قلال مع البنات، دخلت في داكشي ديال السوشيال ميديا، دير داكشي ديال المسمن، كلا كانت شي حاجة تبيعهم لهم الحوانات. المهم اختي كتزطط. انا ما عجبانيش ديك شي حاجة ديال 10000، 16000، 12000، 30000، 34. قالت لك انا بغيت نضرب المليون، باغا الفوق، انا كنشوفها في الفوق، فما عرفتش كيفاش غنوصل الفوق. قالت لك والو، عييت ما نفكر عييت، ولا كيبان ليا بان خاص غير شي مرفح هو اللي يهزك. هي هادشي نيت اللي كاين. لا ولكن الدريات، والله العظيم انا كنقولها لكم من قلبي هاد الكلمه، هاد الوقت اللي حنا عايشينه، هاد السنوات الاخرى اللي حنا عايشينها، راه ماشي بحال داكشي اللي كان بكري. الرجولة اللي كانت بكري راه ماشي هي اللي كاينه دابا. دابا راه ولا الراجل كيبكي، الراجل باغي يقولب المراة، الراجل باغي ي profiter في المراه، الراجل ما بقاش ولا خايف من المراه، ما باقيش كاع باغي المراة، باغي يقضي حاجة ويهرب عليها. يعني داكشي اللي كان بكري، كان واحد الوقت الراجل خصو يتزوج، بغا يدير الاولاد، بغا. دابا لا، دابا ولا حتى الا بغا يدير معاك الكاغط يبقى يفكر، لا وعندك الاولاد وخصها تكون تصرف وتعطي ودير كذا وهادي. المهم كاين كلشي فيه ولا قوالب، وعاد نزيدو نكملو ونجملوها، ما بقى لا موطور لا حمص. الراجل تيفيدك راجل شوية تتلقاه راه معاك ومع صاحبه، عنده واحد اخر. والله هادشي اللي ولينا كنسمعو، شي حوايج وليت كنسمع انا تخلعت. اللي تقول لك انا حصلت وحده في ميريكان دخلت للدار لقات راجلها مع صاحبه فوق الناموسيه، والده معاه وكلشي. قالت لك وانا نقول ليه علاش ما قلتيش ليا؟ قال لي انا ما بغيتش نقول لك، كنتي مسلمة وداك الشيء، ولكن هذا الشيء راه عادي هنا وهادي، وانا كنرتاح مع صاحبي يعني راه ولا شي حوايج خايبين. فلهذا ملي تكوني كتقراي او كتخدمي او هذه الاحلام ديالك، ما تبقايش تكيهم على الراجل. صافي، الحلم ديالك اللي بغيت توصلي ليه وصلي ليه راسك. جا الراجل اللي غادي يشد معاك الطريق ويكمل معاك، تبارك الله، ما كانش كملي راسك. بغيتي ديري مشروع، باغا ديري دار، باغا ديري طوموبيل، باغا هذاك الشيء حلمي به راسك، حققي راسك، راه ما بقاش معامن داكشي اللي كتخيلي على البال. وهادي انتم سمعوا هاد البنت اش وقع ليها. هاد البنت هي راه كان بحالنا بحال، حتى هي كانت كتقول انا واخا انا راه الحمد لله، انا راه باقا عندي 18 مع 19 عام حققت داكشي اللي بغيت، والله العظيم. زعما راه ماشي كنقول لكم من نيتي، وعائلة راجلي الاولاني راه معايا وعارفين هادشي، لان ماشي كنت الامنية ديالي نحقق الحلم على طريق راجلي، ولكن هو اللي حققوا لي راسي داكشي اللي بغيتو. مسكين الله يرحمه، الله يغفر ليه، والله واخا راه ما داير والو مسكين. والله انا غنسى القصة ونبدا نبكي عليكم على راجلي الاولاني الله يرحمه. المهم غير بغيت نقول لكم زعما الخلاصة ديال سميتو ديال هاد الدنيا اللي حنا عايشين فيها دابا، ديال بان حلمك ما تبقايش تكي بان راجلك يحقق لك. الا بغيت راجل، واخا رانا عارفاكم واحد النسبة قد دوكا راك نتوما اللي وليتو تحققوا الاحلام للرجال، انت اللي وليتي تصرفي عليه، وانت اللي دخلتي للدار، وانت اللي مركباه، وانت اللي توكليه، وانت اللي تشربيه، واحد النسبة قد دوكا مليحه. المهم هاد البنت قالت لك اختي شاده جناب الحيط، انا باغا الفلوس. فقالت لك ما نكذبش عليك، وليت نتلاقى مع البنات، دوك البنات اللي تنقول ما عرفتش منين جاهم الفلوس، هاك داير خاسرة على راسها ميزانية من سميتو من كل شيء مقاده والماكياج، وكنلقاها ما خدامه ما ردامه. فانا بغيت نعرف كيفاش، فتصاحبت معاهم، كاينين في الصالونات، كاينين في السبا، كاينين في الحمامات، كاينين دوك البنات ففين ما نصيب شي وحده اللي تنرومها باش نعرف. فشحال من وحده كتقول لي كاينين مواقع كتعرفي، كيجيوك الناس، وواحد يعطيك مليون، واحد يعطي جوج، واحد ت profiter فيه، واحد ي profiter فيك. المهم كاينين الناس ديال الفلوس، انت عندك 20 كيلعب معاك واحد عنده 50، 60، راه كيخبش معاك، كيقاد لك سميتو. فانا دورتها في دماغي، قلت اختي مسكينه كتصاوب في المسمن المحلات وتصاوب كذا وكتمشي في جناب الحيط، امي مسكينه شحال وهي مكاجيه علينا، بويا ولد الحرام خلانا وزاد. فقالت لك قلت انا مالا شنو فيها ما نخبشها مع شي حد، المهم الفلوس، ونقعد امي ونقعد اختي وندير انا الدار وكذا، لقيت جواج تبارك الله ما كانش، المهم ندير بعدا على الفلوس. فالمهم انا عرفت اختي ما غاديش تزطط، اختي يلاه مقاده مع راسها، امي مسكينه يلاه كتجري وتجاري. فانا طحت مع البنات، البنات قالت لك ولاو يوريوني، وليت نتعرف. اول مرة تعرفت على المغاربه، قالت لي ما كاين على البرلماني، هي اللي قالت. شي واحد انا خرج شي برلماني يقول لك شكون فيهم شنو سميتو، ما قالت لي السميه، قالت لي برلماني مشيت عنده للدار البيضاء. والله الا قالتها لي، قالت لي برلماني في الدار البيضاء. عجبتني واحد الجمله، قالت لي عاطينهم شي سكنات ولا في الخيال. قالت لك طلعنا في l'ascenseur، يعني ما شحال من طبقه، كل الثالثة ولا الرابعه، خرجنا l'appartement، دخلنا، قالت لك دخلنا زعما خرجنا باش غندخلوا l'appartement، دخلنا l'appartement كنلقاو ديك l'appartement نص appartement نص جرده. ايه راه كاينين في دار بيضاء، نص appartement نص جرده، والجرده وفيها jardin، يعني فيها داك jardinier وداك الشيفور ديالو فين تينعس وفين كذا. انا جالسة نفرش فيكم البرناميين. قال لي قالت برنامجي، قالت لك ديال في الرباط، وقالت لك مسؤول كبير. لا قالت لي، قالت سميتو، نقولها لكم الا ما قالت لي السميه. المهم السيدة قالت لك بديت معاه بعقله، السيد كيهضر معايا غير بالرزمه ديال الفلوس، دوك الرزمات ديال الفلوس اللي كيعطيني هما باش كنقاد راسي، هذا ماكياج، هذا شفار، هذا ظفار، هذا هادي هادي، هادو كريمات، هادو روايح، هذا sac، هذا لبس، هذا. المهم هو شديت مع الخط. علاش؟ حيت خليته قدا فيا هو الاول، بدا فيا هو الاول. المهم قلت ماشي مشكل. بدات كتدخلني البينغا، كنضرب غير الضربات، رئيس المجلس البلدي، هذا برلماني، غير الناس اللي بعقولهم. تحية لدوك الناس. انا كنعاود قصه، قال لي معاوده لقبط الحرام ونمرتها راه ما عنديش، ما بقاتش عندي وما تلقيتش النوامر. ايوا سمحوا لي يا السيدة جبدت وانا ما نقولش ليا قالت لي. ايوا المهم قالت لك السيدة خبشت معاهم، بديت كنجمع شوية في الفلوس. البنات اللي كنتجمع معاهم في القصارات، كاينين البنات اللي كيخدموا في مراكش وفي الرباط وفي كازا وفي كذا، وغير مع الخليجيين هما كيجيوك السقد البيليزا عندو بال garde corps ال chauffeur. وقالت لك انا مع العشرينات ما نقولش لك ما كاين هضره بطيح. امي عقت بيا، امي قالت لي ياه يا المسخوطه، قلت لها سكتي، هاتشي شدي البوله بركي الارض اختي قابليها وانا خليني نشد هذاك الشيء اللي تي شاده، ما عرفت راه كاين حاجة اخرى. امي مسكينه كتفسد ديك البسات 4000 6000 وكذا. انا ضربت، قالت لك الضرب الصحيح. المهم امي قالت لي ردي بالك، قلت لها لا وساليت داكشي اللي ردي بالك، وحيدت الغلاقه، سالينا ديك الغلاقه. المهم امي غوتت تعيات، في الاخر سكتات. كنجي كنحطهم عندها في يديها، كنقول لامي هاتشي شدي. المهم بقيت شاده الخط، ضرب طيح ضرب طيح. دابا هي الخدمة ديال الفساد، يا ربي تستر، ما تتخليكش تملي كما قالت هي، قالت لك وما كتخليكش تزعطي وما كتخليكش تجلسي وما كتخليكش، قالت لك كتبقاي بالك كتصاوبي هنا، كتقادي تليفون جا مشات، مشى تليفون جا مشيت للمدينة الاخرى. ها ايوا قالت لك شوية بشوية ملي وليت نلعب مع الخليجيين فيهم الفلوس، قالت لك وكثار كاع دوك الكبار في السن، قالت لك هذاك الشي شارف اللي كيجي كيشوفني انا صغيره، قالت لك تيبقى عيد تشتت، تيمشي هذا يجي هذا، وبعض الخطرات قالت لك نضرب مع هذا ومع هذا. دابا امي مسكينه بكثر ما كانت كتخاف عليا وبكثر ما بغاتنيش ندير، ولا داك الخوف كله شاداه مع اختي، وانا كنقول لها امي ما تخافيش عليا. اكثر هي ملي كتشوفني وليت نلبس والماركه والذهب والفلوس والروايح وليت نعطيها وكذا، صافي ولات عرفتني قاده، ولات كتقول لي امي شوفي شوفي شي واحد يكون فلوسك يسترك وكذا ويهزنا كاملين من هذا الشيء. فانا واخا كنت كنفسد وخاشيه راسي في هذا الفيلم، في نفس الوقت كنقلب على شي واحد زعما اللي يكون يعني يبغي الزواج نتزوج وينقذني انا واختي وامي، ما علاش شنو فيها يعني. قالت لك في الحقيقه، قالت لك الا ما جيتش ندير بحال هكا ما غاديش نلقى الراجل. يا هادشي اغلبية البنات كيقولوها، الله العظيم. المهم قالت لك بقيت ضرب طيح. واحد النهار قالت لي واحد البنت غنضربوا واحد الدورة عند واحد السيدة كدير الدعاره، كاينه وحده في الكويت وكاينه ولا في قطر وكاينه في الامارات، غنجلسوا عند هادي شوية ونجلسوا عند الاخرى شويه، واخدين نوامر التليفون، والمغربيات عزيز عليهم يبدلوه، والخليجيين عزيز عليهم الجديد. السيدة تكون واخا عندها 20 21 كيمل منها، خصو وحده اخرى ثاني عندها 20، خاص الجديد، تنشوفوا الجديد كيريقوا. فهداك الشيء النيت اللي ولاو كيديروا الدعارات مع بعضياتهم، هادي في الكويت هذا في الامارات، هادي كيهزوا التليفونات لبعضياتهم. عندك واحد اربعة البنات، نصيفط لك اربعة واري اربعه، نصيفط لك جوج اري جوج، ودخلوا فيها الرجاله. غدا الا قالت لي، قالت لي ولد واحد بني ملال، قالت لي واحد السيد، قالت لي بدارو وطوموبيلته وكذا، خدام الدعاره الراقية بمعنى الكلمه. قالت لي ولا شتي صحابك. المهم السيدة قالت لك، قلت لها واخا انا والبنات، قالت لي غنضربوا شوية هنا وشوية هنا وشوية هنا، بيليستك قاديها، وراه حتى تما بنادم يشري لك الكادوات ويشريو لك الحوايج ويشري. المهم بيليزه صغيرة ودي فيها البرودويات ديالك وجوج لبيسات، اما الحوايج راه فين ما مشيتي تشري. قالت لك، قلت لهم واخا. ايوا طلعت قالت لك مع الدريات على الطيارة كي دايره، ها حنا في قطر، ضرب طيح ضرب طيح ضرب طيح الدعاره. قالت لك مني كندخلوا عندهم نضربوا سويمينه، كتقول لنا تفوت السيمانة دردبوا جايين بنات اخرين. إيه تي خايتي خايتي خايتي، قلت لها عاودي لي عاودي لي عاودي لي المستور. قالت لي عرفتي شي البنات، عمري من نهار وليت نسمع القصص ما سمعت هادشي اللي غنقول لكم دابا. هاد الجملة اللي قالت لي البنت، قالت لي كاينين شي بعضين منهم مغاربة منهم خليجيين، ماشي زعما نقولوا على الخليجيين اللي ولاو مؤخرا في الفساد فين وصل. يا ربي تسترنا، يا ربي تحفظنا، يا ربي تنجينا، يا ربي تهدينا، يا ربي. الفساد وصلوا به، ما بقاش ديك القضية ديال مرتي راه مرتي ديال الولاد والمراة الاخرى اجي نقول لها ديري شي حاجة في شكل يعني تقلبي ديري كذا، لا لا لا، ولاو كيقول لها انا وصحابي مع وحده، يعني قالت لك ولاو خمسة ستة مع وحده، قالت لك ثلاثة، وتيقولوا قالت لك في الاول تيقول لها شوفي كذا كذا، قالت لك وتتاوي معاه وتاخذي فلوس وتتمشي. هذا هو الفساد اللي ولا مؤخرا، ما بقاش ديك واحد لوحده ولا ثلاثة أربعة مع وحده. يا ربي تحفظنا، يا ربي تسترنا. اخباركم؟ هذه اول مرة غادي نسمع، انا ما كنتش عارفه هذه القضية. عرفتي البنات اللي كيفسدوا راه ملي تبدا تعاود لك القصص اللي كيدوزو منهم شعرك يوقف بحال والله العظيم. دابا كنهضر معكم انا بحال لحمي بورج، بحال شدتني تبوريشه، ما عجبنيش الحال ملي تقالت ليا. ولكن ملي تقول الثمن بقيت كنشوف، قلت لها، قالت لك بحال واحد النهار قالت لك عراقيين خمسه، قالت لك كل واحد عطى ما شي 80,000 ريال ولا ما 70، ما بقيتش عاقلة على الثمن. المهم قالت لي 70 ولا 80، قالت لي وبت معاهم الليل كامل وشي حوايج اللي قالت لي بقيت كنشوف. يعني الفساد وصل دابا لهاد الدرجة. قالت لك الفساد وصل لهاد الدرجة، وصل بان خاصك تشمي طحين، تشمي اللي بالي بالك. علاش؟ باش تبقاي فايقه، وتا هما كيشموا ويديروا فيك ما بغاو. تبقاي قالت لك فايقه، قالت لك العينين ما تيترمشوش، قالت لك تنبغي نرمش والو، قالت لك تيبقى يقول لي شمي شمي باش دوزي معنا الليل. السكرة قالت لك واخا تبقاي تشربي من الصباح حتى الليل، الا شميتي جوج سطوره كتفيقي. قلت لها شوية وغتوريوني داكشي اللي كديروا نبقى حافظاه. في اخباركم انا بحال هاد القصص كنبغي نفهم وكنبغي نوصلها لكم بالتفاصيل، لعل وعسى تخافوا، لعل وعسى الا كانت شي وحده باغا تخرج من القراية وتشد طريقه الفساد نكون انا هي السبب ديالها ما ديرهاش. والله عرفتي البنات اللي كيفسدوا راه كيبكيو جوج دموع من العين. البنات اللي خارجين لهادشي ما يغركش داك اللبس اللي كتلبس وداك ال talon وديك الطوموبيل وديك، عرفتي الا تعزلتي انت وياها في شي قنت وبدات تتشكي عليك غتهربي الداخل ديالها، صافي تتحس براسها هي مسخه، حتى لو تنقات حتى لو لبسات. حتى ملي كتقول لك واحد كيقول لي بغيت نبول فك، بغيت نبول عليك، بغيت ندير لك، يعني شي حوايج اللي ولا في الخيال تسمعيها ولا في الخيال. كنا ملي كنا صغار كاملين نتوما وانا، الا شفنا شي حاجة ديال قلة الحياة يحدو نشوفوا شي حاجة ديال المهم دبور ولا تخربيق، ولا تتصيبي شي واحد دار شي حاجة لان ما مجوجش ولا مجوج وبغى يفسد كيدير شي حاجة على مرته اللي ما كيقدرش يديرها مع مرته. دابا راه ولينا نسمعوا شي حوايج اللي الكفار ما كيديرهمش. ابليس بلاصو بهبط ونقولوا ليه خدم ما يقول لك هاد الحوايج ما كنديرهمش. يعني شوفوا فين ولاو تقدموا باش البنت اللي كتفسد كيبغي يعصرها، كون يصيب يقطعها طرفه وياكلها. يعني داك الفساد كيبغيو كيزيدوا فيه زايدين. هذيك القضية ديال يكونوا اربعة البنات وهامل وراجل، والراجل تا هو ما عرفتش كيفاش نفسر لكم، هي فسرت لي لكن انا ما عرفتش كيفاش نوضح لكم والله العظيم. يعني شي حوايج مسكينه اللي قالت، ما هي قالت لك انا بغيت غير نقد امي، بغيت نشري دار، بغيت نشري appartement ب 25 مليون. 25 مليون شنو دارت فيها؟ والله العظيم 25 مليون. قالت لك انا. ما باغا لا كريدي لا والو، ما عندناش، حنا ما خدامين ما مرسمين ما والو، ما كاينش شي حاجة اللي غادي نديرو، ما كاين غير هذيك القضية ندور باش نخرجوا من داك الدار ديال الكرا، والدار قديمة ومهدومه، قالت لك كلها يعني حالتها، زائد قالت لك مداعين معاهم في المحكمة. اختي مسكينه يلاه مقاده مع راسها، قالت لك اختي عشي مسمنات كتعطيهم لواحد مول الحوانت وكذا، وتتخدم للناس بحال هكذايا، شي وحده بغات بسطيله بغات مسمنه بغات كذا، كدير معاهم، يلاه مكافيه مع راسها، مع لبسها مع ماكياج مع داكشي ديالها اللي باغا. امي مسكينه قالت لك غادا وكتكبر، يعني ما شحال قدا غتبقى تصرف علينا، شحال قدا غتبقى. فانا قالت لك اللي قلت غادي زعما ننقذهم وهادي، فكنت كل حاجة اللي دزت منها واخا كنمل واخا كنكره راسي كنبغي نرجع marche arrière، كنتفكر اختي امي فكنزيد القدام، كنقول ماشي مشكل غيجي واحد النهار يسالي هادشي كامل. ولكن باش توصلي 5 ديال الرجال مع سميتو قاصحة، وباش توصل البنت يعني هامل ودراري وبنات وشي مخلط مع شي. ما انا سمعت فايته قلتها لكم، سمعت ديال جوج بنات مع جوج ولاد، هادي سمعتها كيكونوا شي كيدير في شي قدام كلشي. لا خصكم تعرفوا، لا والله خصكم، انا ما كندمش على بحال هاد الحوايج، لان انا كنعرف كاينين شي بنات اللي كيكونوا كيبغيو يتصنتوا، كيبغيو شي واحد اللي ينصحهم، وامها كتكون تحشم واصلا ما كتكونش ما عارفه، زائد واخا تكون ما سامعه تقول لك لا ما نقولش، خص البنت تبقى. لا، وريو لبناتكم وقولوا لهم، خوفوهم من ديك الطريق اللي الله يستر تقدر تحط رجلي فيها. دابا هذه كتقول لك انا شفت امي كانت كتفسد، شفت امي كانت كتكرفص على قبلنا، فانا ما همنيش راسي، بغيت ننقذ امي وبغيت ننقذ اختي. فصعيبه صعيبة والله العظيم. وهنا باش العيشة في اوروبا زوينة والله العظيم. اوروبا تجلسي تخدمي تاكلي تشربي، والدولة كتعاون. حتى هاد الكفار والله ما عرفت فين نحطهم، ياك هاد الناس اللي حنا عايشين معاهم والله العظيم ما عرفت فين نحطهم. شفت عيت في حياتي من صغري ما شفتش بحال هاد الاوروبيين، ما يخليوش الام تعذب، ما يخليوش البنات يتكرفصوا. المهم ضروري يوقفوا معاك في ماكله في شراب في اي حاجة، يوقف معاك بنادم. المهم ما كيخليوش بنادم يوصل لهذا المستوى كاع. صعيبة المراة تولي تاكل من الجسم ديالها، يعني في اوروبا هنا ما كاينش شي وحده تقول لك انا ما لقيتش من ناكل لدرجة مشيت مع واحد باش يعطيني فلوس باش ناكل، لا دي ما كايناش، هذه من المستحيل. طلع عندي شي وحده في اوروبا دابا تكون في الطاليان في امريكا في الالمان في كذا، وتقول لي بان كاينين البنات اللي كيفسدوا باش ياكلوا ولا باش يشربوا ولا باش تخلص الكرا، لا، الدولة توقف معاك، ما عندكش تمشي تقولي لا ما عنديش كذا، راه يوقفوا معاك ما يوصلوش. لكن خايبة باش تولي مثلا دابا هاد البنت قالت لك انا خفت على امي وخفت على اختي، فقلت اللهم مني ضعت انا نضيع انا راسي، فولات كدير شي حوايج ولا في الخيال. يا ربي تستر. انا راه ما قدرتش نفسر لكم ونوضح لكم داكشي اللي قالت لي، يعني ما عرفتش كيفاش نوصل لكم، يعني خلي باش قلت لكم راه ولات بنت مع 5، هذيك راه باش تخيليها راه ما جاتش، ما حتى في الخيال ما كايناش. فقالت لك الله اعلم، انا ما عرفتش. وبالاخص ملي كيبداو معايا بالمخدرات وبالشراب وبكذا باش نزعم ندير دوك الحوايج، فقالت لك اللي في بالك اللي طاح لك في بالك راه درتو انا، كاع داكشي اللي طاح لك في بالك. قالت لك درت مع العراقيين اليمنيين ما خليت ما درت. الاخر ليها هو الكويت، مشاو الكويت. الكويت قالت لك شدتنا واحد السيدة عندها محل بحال البازار، عندها السيدة كتبيع وتشري في الحوايج في الخياطة في كلشي تدير وتدير الدعاره. فشدتنا عندها وهي تقول لنا خر الليل، قالت لك معاها امها معاها اختها، قالت لك خر الليل، قالت لها راه كيجيو بالنهار ولكن بالليل راه نعود نصيفطكم، كتصيفطنا قالت لك كل واحد نمشيو معاه وكذا. قالت لك كاين عند الناس الكبار. قالت لك انا شديت الخطة فين باغا نجمع الفلوس، كنصيفط لمالين الدار وكذا، بغيت غير امي ترتاح واختي ترتاح، ما مخلياهمش ينوضوا ولا يتحركوا ولا والو، كلشي مصيفطاهم ليهم. انا قالت لك واحد النهار مشيت نبات مع واحد، جاني واحد كبر مني واحد ب5 سنين ولا 6 سنين، ماشي شارف وزوين زوين زوين، صخا قالي ما قلت. قالت لك الواعره هو عجبته كويتي، ويقول لي زعما شنو اللي بز عليك وهادي. قالت لي انا موصيني الدريات. نوصيكم انا ناري الله انا هبيله. البنات وصاوها قالوا لها عمرك ما تقولي لشي واحد بان انا عامين وانا كنفساد ولا 3 سنين، اي واحد تلاقيتي معاه قولي لي انا عاد السيمانة وقع لي المشكل وخرجت مع البنات. ديما عطي راسك بان هادشي راه ما كنتيش عايشاه، يلا وليتي فيه. الله يتقلت لي وانا نقولها لكم. والله ما انا ما ترضاش ليا. قلت لها كيفاش؟ قالت لي لا، راه هكاك تيبغيو الزلاله. الراجل ملي كيبدا يسولك على حياتك وكيفاش وصلتي لهذا الشيء، فقالت لك وصوني البنات، وانا قالت لك ما عمري، ديما تنقول ما عمري قلت لشي واحد الصراحه، ديما تنقول لي بان غير هاد السيمانة وقع لي مشكل، واحد السيد كنت كنعرفو ودخل عليا وتاتا، غير هاد السيمانه 4 ايام 5 ايام، يعني ما وبحال الله بديتي معاه هو، واخا تكوني تي عندك 20 عام. المهم قالت لك نفس الهضرة اللي قلت للدري الكويتي، قلت له راه يلاه تاتا وتارا وهادي وانا ودادا وهادي، فقال لي عرفتي اش غديري؟ انا ندور معاك وكذا وزعما وبركي. قلت له راه نبركي عند واحد السيدة وهادي. المهم داني لواحد الدار، هذيك الدار اصلا ملي دخلت لها بانت لي بانها بحال ديال الزوافريه، بحال ديال القصاره، بحال يعني ماشي ديال عائله، ماشي فيها داك الشيء منظم، فيها داك الشيء. المهم شقيتها وكذا، ويقول لي جلسي فيها. جلست فيها، قلت له ولكن انا راه عندي امي وعندي اختي، زعما رانا تنبغي الفلوس. قال لي ماشي مشكل. اول مرة باش صيفط لي مبلغ، نقل من البنكه للبنكه وقاد لي الامور، مبلغ خيالي ما نقدرش نقول لكم. المهم وانا نقول امي طيري، شوفي هو دار تحويلات ودار كذا، صافي خدي سكنه وكذا. انا قلت انا الراجل بشحال باغي يطلع كاع هذا الراجل بكثر من هاد الثمن اللي دار ليا باش غادي نشري appartement؟ يعني صافي قالت لك ترخيت، ناضت نجفف ونقادو براكت ليه. ولا السيد يقول لي انا تنقول ليه نتكسى ونتصبط، يخرجني يكسيني يصبطني، يشري ليا في الطاقم ويشري ليا في هذا. كتكون نطرخه. هو قالت لك هكذا و30 هكذا و20، انا باقيين صغار. المهم بشوية بشوية لقيت راسي مزعوطه فيه، والله الا تعطل، حيت هو كيمشي بعد الخطرات يبات في دارهم، الا تعطل ودي نبدا نبكي، توحشتك وفينك وكذا. كيقول لي انا جاي. هادي واحد الوقيته هو يقول لي نقدر نتزوج بك وكذا، بغيت نتعرف على داركم. قلت له عندي عمي واختي. هو يقول لي صافي. المهم مشى معايا. عرفتي دابا وصلت لهاد النقطة أنا تصدمت، لأن أنا ما تسرطتش ليا، ما دخلت ليا ملي عاودتها ليا دخلت راسي وبقات ليا، ما عجبنيش هادشي اللي غادي نقولو لكم. فقالت له نديك للدار باش تعرفوا بدارهم، وقال لها نتزوج بك وصافي. كان غادي يجيبها نيت الكويت وسكنها وكذا. هي قالت كان فرحانة معاه، نشطح انا وياه، نضحك انا وياه وكذا، صافي وانا تنبغيه هو كيبغيني. ايوا قالت لك مشيت وندمت علاش مشيت، اجداني نديه. ايوا قالت لك انا سبقتو، جا لحق عليا بيومين، ما خلاه هو ما جاب، ما خليت انا ما جبت، سبقتو. قال لي باش تعرفيني بهم وشوفيهم بعدا وهضري معاهم وكذا. مشيت قادينا وصوبنا، وامي قلت لها صافي السيد راه جاي وكذا. جا السيد محمل من كل شيء، وعاد خلي الفلوس اللي عاطي وعاطي. ايوا قالت لك انا كنت زرزر، امي تزرزر، اختي تزرزر، قالت لك كلنا دوبات. ايوا مزيان. ايوا قالت لك السيد جلس معانا نهار الاول الثاني، تزعط ليا اختي. اي قالت لك ولا يقول لي انا وياك في شكال، والسيد هكاك انت فين تلاقيتي معاه؟ راك تلاقيتي معاه في قصاره، راه normal يديروا هكا كاع الرجال عشاقه من لاله. دابا الوحدة كتلاقى مع واحد في قصاره، هي راه مقصره، هو راه مجوج وعنده صاحبه وروينه، وهي زادت، وفي الاخر كيبقى فيها الحال وكتبكي وتتقول علاش وكيفاش ودار ليا. اويلي انا انت فين تلاقيتي معاه؟ في الجامع؟ راك تلاقيتي في قصاره، راه باين السيد غيلوحك ويجيب وحده اخرى. المهم قالت لك انا تصدمت ملي قالها لي، قلت لي لا راه ما جاتش، وانت زعما انا وياك بحال مجوجين وشحال وانا معاك. قال لي عادي، راه حتى كاع الا كنا دايرين الكاغط ووالدين الاولاد وتفارقت معاك وبغيت ناخذ اختك مال. المهم انا تصدمت، قلت راه كيضحك معايا. مشيت قلتها لامي، قلت لها امي، قالت لي نعم. قلت لها السيد باش يصاوب الوراق ليا باش يتزوج راه بغا اختي. قالت لي يا ويلي. قلت لها والله، قلت لها ولكن انا شاكه راه كيضحك وكذا. امي جلست فكرت ما كاملاش 5 دقائق، قالت لي بركي الارض. بركت. قالت لي اجي نقول لك. قلت لها شنو؟ قالت لي هاد السيد صيفط لينا باش نشريو السكنة وعاطينا وكاسينا ومصبطنا، راه لا لحتي وقلتي تي لا غتاخذوا وحده اخرى، والله هما اختك. هذه هي اللي صدمتني والله، هاد الدريات لا مصدومة هنا والله. تاشير انا عمري قلت لكم شي قصة مصدومه، في هذه تصدمت. هذه انا ما تهزيت وتحطيت ومشيت وجيت. قلت لها واه. قالت لها اما حسن يا انت يا اختك ولا وحده اخرى تديه. اختها قالت لك اختي حتى هي راه اختها، هي قول لها كذا و20 وهادي صغيره، هي اختي بريئه، اختي من دوك اللي ما حوايجها ما كتنتفهمش. اختي مقاده دوك البريئات، دوك الزوينات، دوك سميتو. فقلت اويلي دا زلال دابا صافي سالا معايا، انا قنع مني بغا، انا ما تسرطتش ليا وما بغيتش. امي قالت لي فيقي فيقي، انا نبداو نتكرفسوا ونعاودوا من اول وجديد. انت اختي لا ما كانش خليه هو بعدا راه يهزها ويوكلها ويشربها ويشري ليها وكذا وهادي، ولا غادي الا ما بغيتيش انت راه يدير لك الزوره ويمشي عند وحده اخرى، عطا الله الدريات اللي غيقبلوه. وفين وصلنا؟ وكنحرموا الحلوفه. وخليو عليكم الحلوف في التيقار. ها او كلشي كنقولوا عليه حلال حلال حرام تيد، وهادشي راه الحرام بعيني والله العظيم. المهم صافي سقلت. السيد عاود هضر معايا ولا ما بغاش ينعس حدايا، ولا الصالون عندنا داير فيه كاستيدات تيبقى متكي فيه. ملي كنقول له جيت تيقول لي لا صافي، قال لي هضري مع امك وكذا ونقادوا الوراق وهادي وقوليها لاختك. صافي ملي قلت لامي، امي قالت لي مرحبا وليدي مرحبا. امي دارت راسها بحال ماشي انا كاع اللي جبتو، بحال السيد جاي نيشان لاختي كدير معاملة ديال العريس والعروسه راه كتسنى. اختي حتى هي استغربت فيها. كوك كوك كوك. اليوم خليوني نغاوكت والله الدريات، حتى واحد ما يعيب عليا في les commentaires، خلوني نقول ويك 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 ويك. ويلي وحدي. قالت لك اختي تقول بحال نيت كانت جالسة وجا واحد دق وقال طيب طيب الله، حتى هي ودارت الخطوبة ودارت. اختي قبلت، امي تتشرط، شرطها الوحيد هو يشري لاختي البارطما هنا، عاد لا بغا يديها للكويت يديها. قالت ليه باقا بنت بيوت زعما باقا عزبه وكذا، وبالعرس وبالشان والمرشان، وتشري ليها السكنة بسميتها، وديك الساعة خويا ديها معاك والله يعاون. امي كان المشكل ديالها هو البارطما، مع العلم راه حولت ليها الفلوس ديال فسادي كله بسميت امي، ما كاينش عندي شي ريال بسميتي انا. امي دايرة لها ال compte البنك، انا الريال اللي كيطيح نصيفطو لامي، هاكي هاكي امي اللي تعمر في البنكه. فاختي قالت لي، اختي باقا امي ديك الساعة ما شرات l'appartement لا والو، قالت لي تشري ليها السكنة وديري لها بسميتها ودير لها العرس وصباح صباح ماليه وديها. اختي وافقت وامي وافقت. ناري يا اختي راه هذا هو الكفر بعينيه، راه كيقولوا رزق الله ماشي رزق كويتي. والله العظيم راه ربي اللي كيرزق، راه ربي يقدر يلقاد لك طريق وانت جالسة في وسط دارك وكل شيء وصل لك حتى لعندك. تخيلوا معي، اخباركم انا راه ما كنت سولتوني واحد 15 عام ولا 10 سنين قبل نقدر بحالي بحالكم ما عرفت وكيفاش شي من هنا هاد 10 سنين ولا اكثر. يعني في هذا الوقت سمعت قصص وشفت ناس وعشت مع ناس وشفت بزاف ديال الحوايج، فعرفت وحق الله وتاكدت الرزاق اللي خالقنا. شحال من واحد ما كان عنده لا ريال لا جوج ما بين ليلة ونهار، ولكن كيكون يعرف الله ما بين ليلة ونهار ولا عنده. وكاين اللي كيقول لا راه الرزاق بنادم. شوفوا شعري كيولى، راه بنادم اللي كتبقى متكي على واحد هو اللي الرزاق تيخوي بها ويخليها تصبح الصباح تقول لك كنت لاباس عليا، بحال المسكينة اللي بن جلون ولا شوفوا كي كانت هذيك، راه هي كانت كافر، كانت كتبقى الرزاق هو بن جلون راجلها. دابا نهار صدمها ولات عا جالسة وتقول ليه راجلي ولادي راجلي. راه الرزاق اللي خالقنا، راه اللي خالقك هو اللي قادبك، راه ماشي بنادم خنز البعره. المهم السيدة قالت لك امي شرطت عليه وانا وليت كي الضيفه اللي كنت جايبه الراجل، سبقت انا بيومين باش نقاد الامور، وانا اللي كنت زعما جايبه الراجل غادي نعرس وغادي نفرح وكان نبغيه لواحد الدرجه. قالت لك الا كان تعطل على ساعتين ولا 3 السوايع في دارهم ملي كانت قالت لك في الكويت كنبدا نبكي ونسول عليه. فتخيلوا معي، قالت لك الحب ديالي اللي كنبغيه وشحال ضربت معاه وشحال جالسة معاه وبغيت نتزوج به هو اللي خاد اختي وقال لي انا ما داير معاك لا كاغاط لا والو، وكون كنت داير معاك الكاغط نقدر كاع نطلقك وناخذ اختك. امي قالت لي يا ويلي على السيد هذا بفلوس ونخليوه الناس اخرين. اختي جاتها عادي وبغات، وتا هي جابت النقاشه وداروا النهار. قالت لك كنت كنبكي بوحدي، ما لقيتش الام على من نبكي، كنقول امي كدور فيا وكتقول يا ويلي تي راه فلوس وكذا، غدا وبعد غدا كاع يطلقها، المهم نفوزوا تا بالدار. حنا راه عارفينه بان راه ما غاديش يطول معاها، عامين 3 سنين غيمل منها. شوفوا الدريات اللي كيفسدوا ولاو يعني يعرفوا العجب على الرجال، شي غير ملي توحلي ريحه شي وحده فاسده. والله بحال سميتها مايا مسكينه مسكينه مايا، دابا راه شي حوايج كتخرجهم من دماغها هي. دابا انا مازال تنعاود قصص، اما هي راه كتعاود شي حوايج. انا بعض الخطرات كنطيح في شي فيديو ديال مايا وكتبدا تعاود شي حاجة اللي وقعت لها هي، كندوخه، يعني راه دازت عليها. ودوك اللي كيدوزوا عليهم عودوا تصنتوا ليهم، والله العظيم. يعني وحده كتبدا تعاود لك قصتها، ها وقع لي انا وليت نقدر نسمع لدريه فاسده، ما نسمعش المراة مجوجه اللي فاسده، كنبغي نتصنت لها ونبغي نعرف اشنو داز عليها. هو بحال دابا هادي، شوفوا مسكينه ما لقاتش على من تبكي وكتبغيه، قالت لك تنبغي، قالت لك حاولت معاه حتى بدا مع اختي في الوراق وكذا، وحاولت معاه، قلت ليه تنبغيك وشو شحال دوزت معاك وكذا. قال لي شوفي، يا اما غترضي بالوضع يا اما نمشي في حالي، انا عجبتني اختك وبغيت نتزوج بها، وانتم المشكل اللي عندكم الوحيد زعما شنو هو؟ يعني الزواج، انا غندير على الكارت، انت ما يعني ما مرتاحيش لك، صافي. وقالت لك تزوج بختي وداها للكويت وولدت معاه وراه عايشه معاه، وانا قالت لك راه باقا مطلعوط، مرة انا هنا مرة هنا. والحاجة الوحيدة اللي ما بغاش تصرت ليها ولا عطاتني القصه، ويلي ويلي وكتوقع. هادو دازت سنين، ما عرفتش اكثر من 7 سنين ولا 8 سنين دابا هادشي، وباقا كتبغيه، باقا كتبغي راجل اختها، يعني راجل اللي كان راجلها هي الاولى. قالت لك تنبغيه لدرجة ما كنقدرش نبغي ندوز شي علاقة ونطول مع شي واحد، عندي علاقات ديال التساطيح سير واجي، اما شي واحد اللي يقول لي نديروا علاقة شهر شهرين ما نقدش، كنبغيه هوايا، ما نقدرش نتفارق معاه، يعني ما نقدرش نفرقوا على راسي، يعني ديما كنفكر فيه. امي عارفه وحاسه وكتقول لي ما تدخليش في داكشي ديال اختك، صافي انت كنتي كتفسدي، دوزتي معاه وقت، هو بغى يتزوج راه تزوج بختك، حيت لقاها باقا مسدودة وداها بنت مسكينه ما تعرف لا. وانا اللي كنت كنضرب تماره عليها، وانا اللي كنت نصيفط ليها وتنقول لها غير بركي في الدار لا تي لا امي، وانا اللي ناري خايبة الدريه، والله تصدمتني والله. والمشكل هي راه ما تقلقاتش، قالت لك راه ماشي تخاصمت معاهم، انا راضية بالوضع، واختي كدوي معايا وانا كندوي معاها، وهو كيدوي معايا وانا كندوي معاه، وامي كدوي معايا، يعني ما مخاصمة مع حد، غير هي انا الداخل ديالي. عرفتي ملي عطاتني الوصف ديال داكشي اللي كتحس به عرفتها. هذه مسكينه الله يستر يا ربي تحفظها وتنجيها. راه قلتها لها، قلت لها اولا غتمشي عند الطبيب والله، قلت لها ثانيا تدخلي الرياضه. عرفتي ملي كتلعبي ال sport كتخرجي داك السوفل، كاع الحاجة اللي كتكون ضاراك لداخل كتخرج. قالت لك كنحس بشي حاجة هكا في وسط المعدة ديالي كدور، قالت لك هازه هازه الهم، راه هم مسكينه. قالت لك انا كنا ما كنتش كنبغيه، يعني دوزت بزاف العلاقات مع بزاف ديال الناس، كون عا كان شي واحد اللي غا دايز ودارها، قالت لك واه، ولكن هو دوزت معاه واحد الفتره، قالت لك كنبغيه ما قدرتش نحيدو من بالي. وقالت لك امي ما حستش بيا، امي كتحس حاساني وتشوف فيا غير بان وحده راه فاسدة وكضرب وطيح ضرب طيح، صافي. قالت لي وليت قالت لك بعض الخطرات مع دار الطوموبيل، قالت لك درت ال permis، قالت لك تنكون سايقه كنسهى كنلقى راسي الطوموبيل ورجليا غاديين بوحدهم. قالت لك شحال من خطره كضربني الفيقه في وسط الطوموبيل وكنقول ناري شي خطره غادي طرا ليا شي حاجة بكثر، يعني سنين وانت باقا تكوني شاده في دماغك راه زعطه خايبه، سنين وانت باقا كتفكري فيه راه خايبه. يعني راه vraiment vraiment بنادم خصو الطبيب وخاصها العلاج وخاصها ال sport وخاصها مع من تهضر. هي ملي حكات لي انا كنهضر معاها في الاول عادي، تي تي تي, تي وصلنا لهاد النقطة وانا نحس بها، قلت لها راك واكله الشحط، قالت لي واكلاه. قالت لي الناس اللي كانوا يشربوا بيره نشرب انا حتى 6 في قصاره، ولا في هادي نشرب حتى اكثر، الناس اللي ضربوا كاس الويسكي نضرب انا حتى اكثر، وفين ما نكون مع شي واحد كنتخيلو هو، وفين ما نكونوا اكثر مع الخليجيين ولا كذا نتفكروا هو، ومنين تفكروا قالت لك نبدا نبكي. وكاين اللي كتعرف قصتي راه دايره، واللي ما كيعرفوش راه كيقولوا ديال سكرانه وكتبكي. كنبكي على امي كنقول شي كي دارت، وانا عند بالي بان راه غيدوز معاها عامين ولا 3 سنين وتفارق معاها. قالت لك ولاد معاها وراه باقا معاها في الدار. صعيبة صعيبة الدريات ياك، بقات فيا والله. انا قلت لها بعدا، عطيتها واحد الشعشوب تبقى تشربهم، عطيتها شي واحد الوصفات وكذا، قلت لها باش تكالماي، لعل وعسى بعدا غير تنفسي باش بعدا عاد تحلي عينك. وقلت لها هاد القضية ديال ان اي واحد هضر معاك وبغى يشد معاك علاقة بداي، الا شديتي علاقة مع شي واحد راه غادي تنساي. فما قدرتش، قالت لك عمري ما نقدر نبغي شي واحد اكثر ما كنت كنبغيه هو بزاف، وما كنتش متخيله بان امي تبيعني بالزربه. انا واخا كنا محتاجين للدار، وقالت سولتها حق على l'appartement، راه شراو ليهم السكنة وساكنين فيها هي وامها، وكيجيو عندهم في العطلات ويهضر معانا ويصيفط الفلوس. واختي قالت لك ولات في العادات ديالهم وداها عند امو وباه عند عائلته، ما انا راه كان قال لي نتزوج بك عبرق. ايوا دا، وعرفتي خايبة تكوني كتكرفسي على وحده وديك الوحدة هي اللي تكون سبب كتكرفس. قالت لك انا كنت كناكل الشحط على قبلها. على امي وعلى اختي. انا اللي كنت كنخرج ونسهر وكذا، وتنقول ما نخليش امي وما نخليش اختي مكرفصه. ناري، اخباركم هاد القصص راه عايشينهم البنات بزاف، عايشينهم بنات بزاف. كتلقايها راه هي اللي كتخلص ليهم الكرا، وهي اللي تتعطيهم، وهي اللي موكلاهم، وهي اللي مشرباهم، وما معتبريناش في الدار. كيجي الضيف يبداو يخبيو فيها، يكونوا كيهضروا في شي حاجة ما عطيناش قيمه. هادو بزاف ديال الناس، يعني بزاف ديال البنات طايحين في نفس القصه. يا ربي تلطف بينا. المهم القصة سالت هنا، البنت راه باقا مسكينه كتلاوط، الاخرى راه تزوجات، الام n'est pas là. هي غير حكاتها لينا، انا عطيتها لكم كعبره، وعطيتها لكم حتى بنادم باش ما يبقاش يقول راه الرزاق ابو عزه، الرزاق الخليجي، الرزاق راه هو اللي خالقنا. ما يبقاش بنادم يتكى على بنادم، والله العظيم، حيت لا بقيتي تتكيتي على واحد راه خايبة خايبة وخايبه بزاف. يا ربي تلطف بينا. المهم مسكينه دابا السيده، يعني القصة سالت هنا بان الاخرى راها مع الراجل والام راه باقا عايشه مع البنت. وقالت لك انا كل مرة فين طلاوت، مرة انا الامارات، مرة كذا، مرة قالت لك من افريقيا مشيت ليها. ناري على حتى افريقيا فين الفساد. ايه قالت لي شي بلايص والله العظيم ما بغاوش يتسقموا لي، انا ما كنعرفهمش بعدا كاع في افريقيا. في دوك العوازه كاينين تا هما بلايص ديال الدعاره، وبلايص قالت لك ديال البنات تما فين كيسربيهم مقاهي، وكاينه اوك اوك. يا ربي تلطف بينا. المهم انا عطيتها النصيحه، قلت لها مادام صافي شرا الدار لامك، وامك اللي كنتي خايفة عليها هي دابا مستوره، فانتي صافي حبسي الارض، داكشي اللي عندك ديال فلوسك وداكشي اللي كاين خطيتي عند امك، ديري به شي مشروع، شي بيعه وشريه، صافي وريحي الارض. لان الفساد علاش ربي سماه فساد؟ علاش مسمينو الفساد؟ علاش محرمو؟ راه كيذوبك، تكون عندك الفاتشه في شكل كتولي لك في شكل، كتكرفسي، الداخل ديالك كيخسر، الجسم ديالك مسكين تياكل العصا، كتولي واخا واحد النهار كتضحكي وتقولي لا راه حتى حاجة ما كاينه، كلشي كيتنسى. الجسم ديالك والدماغ ديالك ما كينسى والو، كيتفكر لك داك مرة مره، كيدوز لك داك السينته ديال داك الشيء اللي داز عليك، هذا ضربك، هذا دفل عليك، هذا دار لك، هذا فعل لك، هذا ترك لك. فانت والدماغ ديالك ما كتكونوش. فلهذا بنادم صافي يستغفر سيدي ربي ويبرك الارض، دير شي مشروع، دير شي حاجه. قلت لها صافي ونساي، ونساي هو شخصيا. شوفي هو لان ما كانش كيبغيك، هو كان عاكي يعني مدوز وصافي، قال دريه صغيرة ندوز، مشى باغي باش يدير معاك كارت، كان عليك ثاني كان معاك تيدوز عام عامين ودردب. هي ربما حيت دخلها لعند الدار عند امو وباه ولدت معاه، فربما داكشي علاش طولت معاه. الله يكمل ليهم صافي. هنا ما تبقايش تركزي، انا قلت لها ما تبقايش مركزه صافي مع اختك وهوايا، حتى لو كاع تفارقوا ما شنو هي تبقاي تلعبي انت واختك معاه، ما جاتش. صافي نساي الزبل وشوفوا القدام. والله راه ساهله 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 تقدري تنساي شي حد، راه غير نتوما اللي كتصعبوها. عودي تفكري فيها الحاجة الخايبة تنساي، ها نتوما كتفكروا الحاجة الزوينه. دابا هي ربما كتفكر ديك لقطات الحب، الحنان، عنقني نعنقك، بوسني نبوسك، شري ليا نشري لك. اما تفكري بان جا ودار لك زدا والروح، عودي تفكري غير هذه بوحدها راه تكرهيه والله العظيم. المهم الله يعاونكم. واي قصة بغيتو تحكيوها ليا البنات، عندك شي قصة ولا كذا، ما رقم تليفون دابا رانا شوفوا باش تعرفوا راه شحال ديال الناس مساكن مصيفطين لي القصص. دابا عاد نبدا نستقبل القصص، فصيفطوا les vocaux ولا صيفط لي message بان راه بغيت نحكي قصه، كنحط الرقم ديالي في الوصف. مرحبا. يعني قصة اللي غتحسي بها بان غتدي فيها لاجر، يعني غادي نعطيوها للناس يستافدوا منها. انا بحال دابا هاد القصة تعمدت نحكيها هكا شوية بالتفاصيل، باش الا كانت شي وحده يلا باغا تطلق، شي وحده يلا باغا تخرج من الخدمة وكتفكر في الخليج، تفكر بان تفسد ودير كذا، داكشي كله تزيرو، كلشي تزيرو. ونقول لك واحد الحاجة صعاب من هادشي كامل، نقول لك صحتك ولا كاينه واحد الحاجة اخرى اللي حنا ما مطولينش في الدنيا، راه ما عندكش 500 عام ولا 600 عام. السنوات اللي تتعيش، انا كنحس براسي دابا راه ولا العام ولا تيدوز بحال الشهر، انا وليت نحس غمض عينك بحال تيدوز العام. يعني داك ال corps ديال الجسم ديالك وانتيا والعقلية ديالك حاولي عليها، راه عندك عا واحد 30 ولا 40 عام، ملي كنتي صغيرة ما كتعقلي على والو، ملي كتشرفي ما كتعقلي على والو. هذيك 30 40 اللي كتلعبي فيها حاولي تكوني منقيه فيها دماغك والجسم ديالك. والماكله والشراب راه كاين داك اللي كيربح مليار، كاين اللي كيربح 10,000 ريال. والله عندكم تمشيو بعيد ديال بان راه بنادم راه المرفح راه ما عرفتش كي كيعيش، بالعكس انا اللي كنعرفهم وحق الله العظيم ما نكذب عليكم، راه في خبرك. كنتفضل نهضر مع شي وحده اللي عندها قد عادي وكذا، كنهضر معاها هذا كنلقى عندها عقليتها زوينه. عرفتي دوك الناس اللي واصلين واو طاوله، كتهضري معاه راه ما شنو نقول لك، راه لا علاقة بداك الشيء اللي كتشوفه. والله العظيم يعني بنادم يمشي على قدو وبلا ما يبقى يتخيل راه غادي ندير ونفعل ونترك. خدمي وديريها في يد الله بالحلال، والله تزوين، والله العظيم الحلال اللي فيه البركه. تخيلوا معي شي حاجة اللي بسيطة كتكون فيها البركه، تخلصي بها الكرا وتاكلي وتشربي وتشيطي. اما الله يستر الفساد، تيشوف الطلطال تا ولا جا واحد يقلب في هادي وشاطر في هادي وتزوج بهادي ويطلق هادي. يا ربي تسترنا. يلا الدريات اللي بغات تحكي لي شي قصه، الرقم راه كاين في الوصف. دوزو بخير.